عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، ونحن لا زلنا في كتاب الصوم، صوم رمضان، وهذه الحلقة رقم 810، وهي والحلقات حلقتين، يعني هي وحلقتان بعدها عن موضوع التدخين. وأفتكر طبعا الموضوع هيكون مهم قوي. في هذه الحلقة الأولى أول حاجة العنوان: التدخين لا يفطر الصائم. لا يفطر الصائم. أقول هذا على مسؤوليتي. وللعلم بقى أنا في حياتي لم أدخن في حياتي إلا 8 سجاير. ده كان عندي 20 سنة، وكان بقى في بلدنا واحد صديق أمه توفت وعاملين عزاء وبتاع، وكانت العادة بقى أن أهل المتوفى يعزموا على الناس بالسجاير. فأنا كنت طبعا عندي 20 سنة تقريبا وعايز أبقى كبير وبتاع، فاشتريت كم علبة سجاير وقعدت أوزع على الناس. بعد كده بعد ما المولد انتهى بقى معايا 8 سجاير. طب أعمل فيهم إيه؟ أرميهم؟ صعبوا على ده، أنا دافع فيهم فلوس، فشربتهم. هم دول بقى السجاير اللي أنا يعني دخنتها في حياتي. قبل كده ب20 سنة ما دخنتش، بعد كده 50 سنة ما دخنتش. ومع ذلك أقول أن التدخين ليس حراما، وأن التدخين لا يفطر الصيام. حكاية ليس حراما ديت هنتعرض لها. وهنقول إن التحريم حق لله جل وعلا، فربنا سبحانه وتعالى هو الذي يملك حق التحريم. وما فيش واحد يقول لك، لو كان فقيه أو كان عربجي، يقول لك ده حرام خارج النص القرآني. ربنا يقول حرمت عليكم، هو اللي يحرم هذا. وطالما لم يرد في القرآن الكريم تحريم للدخان، فإذا لا يصح أن يحرم. طيب هناك بقى ضرورة بقى تقول إن هو يعني إيه الدخان مضر بالصحة. طيب ماشي، ما هو لا مؤاخذة يعني اللي باكل سمين ما هو بيضر بالصحة، ما اللي باكل كذا بيضر بالصحة. يعني حكاية الضرر لا ضرر ده موضوع متسع جدا. ومع ذلك يحق للدولة، أي دولة، إن هي تمنع هذا، تمنع المخدرات، تمنع الدخان، التدخين، أو تقصره بقى. ما تدخنش وانت قدام أبوك، ما تدخنش وانت قدام جوز خالتك، ما تدخنش وانت في السيمة، ما تدخنش وانت في الاجتماعات العامة، ما تدخنش وانت في الطيارة. تعمل يعني حاجة زي كده، لكن لا تقول حرام. قول بقى يعني ده ممنوع أو ده محظور، لكن لا يستعمل مصطلح الحرام، لأن الحرام ده تشريع ربنا، وربنا سبحانه وتعالى حين يحرم أشياء هو يحرمها، ويجب على المؤمن أن يطيع ودون أن يسأل السبب. ربنا سبحانه وتعالى حرم أكل لحم الخنزير، يعني ربنا سبحانه وتعالى حرم الميسر. ربنا سبحانه وتعالى يعني منع ان انت يعني تمتنع، او يعني قال لك يعني وكلوا واشربوا، لكن جاء في رمضان قال لك ما تاكلش وما تشربش. فربنا سبحانه وتعالى لا يسأل عن اوامره، المؤمن بينفذ كلام ربنا، وربنا هو الذي يملك حق التحريم. ولا تحريم الا بنص قرآني، والمحرمات جاءت في القرآن الكريم استثناء، والواجبات أو الفرائض جاءت استثناء، وما بينهما مباح. ما فيش فيه مؤاخذة على فعله أو على تركه. الحرام محدد، الواجب محدد، ما بينهما مباح وحلال. قد يحتاج تنظيما إلى آخره، وإحنا يمكن تعرضنا لهذا قبل ذلك في حكاية مدارات التشريع في الإسلام. يعني اللي احنا عايزين نقوله ان التدخين ليس حراما، وايضا التدخين ليس مفطرا للصوم. ليه؟ لان هو الصوم هو الامتناع عن الاكل والشرب، وطبعا الجماع الجنسي. الاكل والشرب له جهاز اللي هو الجهاز الايه الهضمي.
يعني أنت تأكل، بعد كده بيخش كذا، بيخش المريء، بيخش المعدة، وبعدين بيطلع من الأمعاء إلى آخره. في جهاز مستقل خالص اللي هو الجهاز التنفسي، اللي أنت بتتنفس من مناخيرك، من الفم، بينزل إلى الرئتين. لو دخل حاجة نقطة مية إلى الرئتين يبقى نهارك مش فايت. فبالتالي بقى إن موضوع الدخان بعيد تماما عن موضوع الصيام. الصيام هو عن الأكل والشرب، وله جهاز خاص في داخل الإنسان. الدخان له جهاز تاني خالص منفصل. بالتالي هو الدخان لا علاقة له بحكاية الإفطار أو عدم الإفطار، فهو لا يفطر الصوم. أنت أي إنسان في الدنيا بيتنفس دخان أكتر من اللي بيشرب. يعني واحد غير مدخن زي حالاتي لو كان عايش في القاهرة هو أكنه بيشرب كل يوم 50 علبة سجاير. لو كان عايش في عاصمة المكسيك اللي هي يعني أنا أتكلم عن المدن اللي أكثر تلوثا في العالم، فهو بيشرب إمطار من الدخان. هل معنى كده أن الناس دي ما تصومش عشان خاطر بيدخنوا رغم أنفهم؟ في حاجة اسمها المدخن السلبي، اللي هو بيستنشق الدخان من اللي حواليه، سواء كان مدخنين أو كان بقى عوادم عربيات وعوادم مصانع إلى آخره. هل بقى الناس دي كلها بقى يبقى ما تصومش، يبقى الصوم بتاعها باطل؟ لا، ده كله كلام هجص، كلام هجص. على فكرة يعني كنوع من أنواع الطرائف، يعني هو الذي حدث إن يعني كان في العصر المملوكي الجماعة الصوفية، ودول بقى الناس بقى مستريحين على الآخر. يعني إذا كان الدين السني متزمت والفقهاء بتوعه متزمتون، وده مشهورين بكده، يعني يقول لك الله يا الناس عجبها الكلام ده، يقول لك حرام. الناس عجبها الاغنيه بتاعت كذا، اغنيه عبد الوهاب، لا حرام على طول كده، هم ضد يعني انا كنت سميته فقه النكد. فالجماعه السنجيه الفقهاء بتوعهم متخصصين في النكد. الجماعه الصوفيه بقى دول ناس بقى يعني منحلين خلقيا وعقائديا، ويمشوا على حسب كل حاجه. الجماعه الصوفيه هم الذين اكتشفوا القهوه، وهم الذين نشروها، وجم الفقهاء حرموها في الأول. الجماعة الصوفية هم الذين اكتشفوا الحشيش، وهم الذين نشروه. وأنا كاتب بحث في هذا في رسالة الدكتوراه، وكانوا يسمونه لقيمة الفكر والذكر. ويقعدوا بقى يشربوا حشيش ويقعدوا يرقصوا الرقص بتاعهم اللي بيسموه الذكر. وبعدين بعد كده في واحد اسمه عالم الدين ابن الصاحب، كان في العصر المملوكي وكان حشاش وكان ولي صوفي كبير. فرد على الجماعة اللي هم بيحرموا الحشيش، قال لهم في خمار الحشيش معنى مرامي وهيل العقول والأفهام. حرموها اللي هي الحشيشة يعني من غير عقل ونقل، وحرام تحريم غير الحرام. وبعدين واحد تاني اسمه ابن الأعمى الدمشقي برضو كان ولي صوفي، قال لك ولا نص في تحريمها عند مالك ولا حد عند الشافعي وأحمد. يعني قال لك الحاجات ديت لا فيها نص ولا فيها كذا حتى في الفقه يعني. إذا بالتالي بقى ما يصحش إن أنت تحرم الحشيش. نفس الحكاية لما ظهر التدخين، وده كان في العصر العثماني، فناس كتير بقى فقهاء حرموا التدخين. ابو الحسن البصري الحنفي وعمر مش عارف ايه وكذا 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 الى اخره، ومن الفقهاء الشافعيه والحنفيه وكذا وكذا. وفي ناس تانيين بقى قال لك لا التدخين حلال، وكانوا من الصوفيه. فنفس الطريقه ان دول يحرموا ودول يحلوا، وده كله طبعا على حسب الهوى والمزاج. والاصل كله انه لا يصح ان تحرم بدون نص، والتدخين ليس حراما، والتدخين لا يفطر الصوم. اهلا وسهلا بكم حبايبي وبرنامجكم عصر القرآن في قراءة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.